ما في داعي للهلع، ما هو اصلا ميت باذن الله. والثلاثة بدي اخذهم، ووعد مني الكم. انا وعدتكم وفيت معكم. لك انت لا عم تلبط ولا انا اخذ جرو 27 كيلو جبته مقتل. انت كيف ما متت يا عرس كيف؟ يلا الحمد لله.